الرحمن الرحيم وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا عبد الله بصفر. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم. سورة المائدة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد صديق المنشاوي. سورة المائدة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إبراهيم الأخضر. سورة المائدة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد جبريل. سورة المائدة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. صحيح المسلم عن أنس بن مالك رضي الله عنه أنه قال: لما نزلت هذه الآية: يا أيها الذين آمنوا لا. لغة النظام العربي System Language English. عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن لغة النظام العربية System Language English. عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. صدق الله العظيم.